السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد غنشارك معكم فيه ان شاء الله البيتزا الحلوه اولا فطيره الجبن والعسل. كتجي لذيذه بزاف، خفيفه وكتوجد في اقل من 10 دقائق. فتبعوا معي الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. في واحد الاناء وضعت ملعقه صغيره غير مملوءه من خميره الخبز مع ملعقه كبيره من سكر سنيده. غادي نضيف لهم 4 المعالق كبار من الماء يكون دافي، نخلطهم جيدا ونخليهم على جنب. خديت هنايا الدقيق، عندي تقريبا 2 ديال الكيسان، قل 4 من الدقيق الابيض المنخول من قبل مع خميره ديال الحلويات. عندي واحد ربع ملعقه صغيره من الملح، 4 المعالق ديال زيت المائده، وياغورت طبيعي بدون نكهه يعني طبيعي. غادي نضيف عليهم الخميره وسكر سنيده والماء اللي وضعنا في الاناء من بعد ما نحركهم جيدا، وصافي نعجن غير بالملعقه. ما نحتاجوش في هذا العجين اننا نقيسوها بيدينا، يعني غير الملعقه كتكون كافيه، خاصه الا استعملتو شي ملعقه خشبيه اللي كتكون قاصحه فراه كتجيكم سهله. كنبدا نخدمها هكذا جيدا حتى كتجمع ليا. صافي بغيتو تجمعوها بيديكم، بغيتو تكملوا التجميع غير بالملعقه، دهنوا الملعقه بالقليل من الزيت وكملوا الجميع ديالها. غادي نخلي العجين ديالي على جنب، وخديت هنايا المول تقريبا عندي ما بين 27 حتى 30 سنتيمتر. دهنته جيدا بالزبده ورشيته بالدقيق. في واحد الاناء خديت حبتين من الجبن المثلث مع علبه الا ربع من جبن كريمي جبلي. خلطتهم مزيان، خليتهم على جنب، رشيت سطح العمل جيدا بالدقيق وسرحتهم بالمدلك. سرحت عفوا العجين بالمدلك، ضروري ترشوا جيدا بالدقيق حيت العجينه خفيفه. وضعتهم في المول وطلعت الجوانب كيف ما هو موضح في الفيديو. حاولت انني نقادها مزيان. هاد العجين يمكن لكم تحضروها حتى فرديا، ما بغيتوش تحضروها هكذا يعني في مول جماعي، يمكن لكم تحضروها في مول فردي. حاولت انني نقادها في الجوانب، راه العجينه خفيفه بزاف. الا بغيتوها تجي غليظه بلا ما تتكوها بالفرشيطه، بغيتوها تجي رقيقه فتقبوها مزيان بالفرشيطه. دهنتها بالخليط ديال الجبن اللي حضرت من قبل، دهنتها مزيان، دهنت الفطيره مزيان ورشيتها بواحد 2 معالق كبار من الجبن الاحمر المبشور و2 ديال المعالق كبار من الجبن الموتزاريلا، كيعطيو واحد المذاق زوين بزاف. غادي ندخلها الفران اللي سخون من قبل على نار متوسطه. ردوا معها البال، راه دغيا كتوجد دغيا كتحمر بالخف، غير تحمر صافي نهبطوها تحمر من التحت. كيف ما كتشوفوا هكذا كتجي يعني في ساعه كتبدا تنفخ من الجناب وكتبدا تحمر. غير تحمر لكم من بالنسبه لكم بانها حمارت، هبطوها لتحت تحمر وصافي. من بعد خرجوها وسقيوها بالعسل الكميه اللي بغيتو. انا درت تقريبا واحد 2 معالق كيف ما هو موضح في الفيديو. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الفطيره ديال الجبن اللي تشاركت معكم، اولا البيتزا الحلوه. كتجي لذيذه بزاف صراحه، ما تشبعوش منها وكتوجد بالخف. وهذا هو الشكل ديال الفطيرات اللي حضرتهم فرديين، راهم كيجيو رائعين شكلا ومذاقا. نتمنى ان وصفتنا اليوم تكون نالت اعجابكم، نتمنى انكم تجربوها وتشاركوها مع الاصدقاء والاحباب على مواقع التواصل الاجتماعي. شكرا لكم على مشاهده الفيديو. الى فيديو قادم باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.